غتلقاش معايا مشكل، انت خلصتك راك مخلص مخلص. انا والله ما نلقى، شوف والله العظيم اخويا عبد السلام، فلا تلقى انسان عطاك فين تسكن وعطاك تاكل وعطاك شوف الا تحركات، شوف نقولك صراحه، عمرني خدمت في ال salaire. وغاد شوف الا تيسرات الامور. شوف، السلام عليكم ورحمة الله، الاخوان، الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عندي لكم واحد المفاجاه. حبيبي الله يحفظك، الله ينورك، مرحبا بك، مرحبا بك، الله يحفظك، تحياتي. على المويحيل الشباب، يسر امور. راه واحد الشاب خدام وها هو معايا، الشاب هذا مشهور وغني عن التعريف، يونس الزرهوني. الله يحفظك. تحياتي. انا كنت نعرفو، كان تيقلد حديدان شحال هادي، ولكن مؤخرا تيطلعوا لي بعض البوستات تتقلب على خدمة ديما كذا، وطاقاوني الدراري. دابا حنا غادي ندويو عفويين، ما كاين لا مونتاج لا والو، وغتقبل مني شي لعيبات. دابا عرفتي علاش غندير معاك فيديو؟ حيتاش انت دابا مشهور وانا مشهور، ياك؟ بحال قلتي ماشي غيبقى حجه، ولكن مزيان نحط النقط على الحروف au départ، يعني الواحد يخلي النقط على الحروف. هذا الفيديو هو اللي غادي يشهد علينا، فهمتي؟ ولينا الشرف ملي شفنا. مرحبا، والله الا بكل فرح. المهم ما عليناش الاخوان، انا كنت باغي خدامه واحد، راه جيت لقيت شي واحد الدري خدام، راه بدا البارح. كما قلت للدراري ال salaire هو 4000 درهم، راه الدري راه كشي معجه 12 جا يلاه بدا يصاوب mise en place، يعني بدينا معطلين. الواحد يعني 12 خصك تطلع ال rideau، مع طلعش تبدا تبيع، ماشي يلاه تبدا تقاد ال mise en place، يلاه تسنى وكذا. ما عليناش. دابا كاين الدري 4000، تزاديتي انت 4000، هي شحال تولي؟ 8000. 8000 درهم. دابا l'avantage اللي عندي انا هو المحل ديالي ماشي كاري، هادشي الا كنت كاري غتكون القضية صعيبه، فهمتي؟ مزيره بزاف. والله العظيم الا الربح عندي هو تخلص السلعة وتخلصوا نتوما، شي انا ما يبقى ليا والو. خلصوا، يتخلص غير الضوء وتخلص السلعة وتخلصوا نتوما، هذاك هو الربح عندي. الله يجازيك، الله يحفظك. الحمد لله. انا المهم محل ما يوقفش، انا عندي واحد الرزيق تنعيش به، يعني تنبريكولي كما تنقولوا، نبيع معاك تليفون، نبيع لك، خاصك ريحه قصه، خاصك اي لعيبة نجيبها لك. يعني الراجل هو تيدير اي لعيبة، ماشي تنزكي في راسي، ولكن الناس اللي تتعرفني عن قرب عارفاني، الناس اللي ما تتعرفنيش راه تتشقفك. اي لعيبة نبيعها معاك اصحيبي، انا اللي بانت ليا شي لعيبة. علاش مزيان الواحد يدوز من المعاناة والحرمان تيكونوا راجل، ولكن فاش تدوز من واحد المعاناة ما تخليش راسك كما قلت لك قبيلة، ما تخليش راسك عايش مع ديك المعاناة وداك وانا ديما ما عنديش وانا على، لا، ما تعيش الطاقة السلبية، يكون عندك هدف في حياتك، خاصك تخرج من هذيك المعاناة، تصوفي راسك، تصوفي الوالدين، تصوفي الاهل معاك. يعني دابا كاين اللي تيقول شنو هي 4000 درهم حياة الماعز؟ خويا راه هذوك الناس اللي تيحميو البلاد عندنا في الحدود شحال تيتخلصوا؟ فهمت؟ الدراري sécurité شحال تيتخلصوا؟ انا كنت نخدم sécurité في مراكو مول من قلت لك من 6 الصباح تنخرج 7 sur place، تنخرج مع 7، شحال؟ والله الا 40000. 40000. انا والكلب ديالي، كلب ماشي ندير 4000 ريال، 4000 ريال متر chien. يعني دابا لما جاش داك الكلب يحيدوا لك من ديك 4000. والكلب تياكل اكثر مني انا. الكلب راه خاصني ناخذ واحد جوج دجاجات في النهار، ما عليناش. الدجاجات كنا تنديروا ليه الضحية، دابا الضحية غالية. ما عليناش، هادشي كامل تيبقى تجربه في الحياة. هذاك الشيء الحرمان وتمارين تدوز منه هي اللي تتعطيك الرجولة وتتعطيك mot de passe كيفاش تعيش حياتك، كيفاش تسير حياتك مع وليداتك، مع الوالدين ديالك، كيفاش الامور. ما تخليش راسك طيح في واحد الدوامة ديال التلف. ولكن السبب ديال هادشي كامل اللي تيغلط فيه بنادم، السي امين بخير الله يحفظك الله يكرمك، الغلط اللي تيطيح فيه بنادم هو بنادم تيبعد عن طريق الله عز وجل. شي une fois تتحافظ على الصلاة ديالك وتتقرب من الله وتطلب الله عز وجل وتتبكي على الله. شوف، بكي على الله، ما تبكيوش على بنادم، غنبكيو على الله، نطلبوا الله ربي اللي غيرزقك. شي بنادم هادو كاملين لينا سبوني شفار نصاب، واش حيدوا لي رزقي؟ لا، عاد ربي تيزيد يبارك ليا في الرزق. الحمد لله. وانا دابا علاش جبتك؟ غنخدم باش ربي يزيد يبارك ليا في الرزق. لان علاش؟ انت عندك اسره والاخر عنده اسره، يعني غتنقاد اسره اسره. انا الحمد لله كما قلت لك والله ما تنخاف من الرزق، عندي اليقين بان الله الحمد لله ما تيخلينيش بلاش. والله كلمة اللي اثرت فيا اقسم بالله العظيم، كلمة اللي اثرت فيا هي فاش قلتي انا طلقت وعندي بنيه. ما بغيتكش تطلق اصاحبي، طلاق الشتات. فاش سولتك قلت لك واش كاين مشكل عندك مع الاهل؟ قلت لي لا، المشكل هو المادة. الا كانت المراة باغا تكون بوحدها في دارها من حقها، تبغي المراة تلبس حوايجها في شكل في الدار ما يمكنش، فهمتي؟ والوالدين ديالك حقا عليك، راهم هما الاولين تهلا فيهم كلشي والدين، ولكن خصك تميز ما بين الام. والزوجه، كل واحد تتوفر ليه حقه باش ما تطيحش انت في المشكل. ما عليناش، دابا حنا هذا الفيديو درناه باش نشرحوا الناس السي يونس، نسال الله عز وجل يفرج عليه ويسر ليه، تكون هذه هي البدايه، بداية ان شاء الله معايا. انا راه ريحت معاه دابا، تخيل معايا يونس شحال هو مشهور في السوشيال ميديا وما تيتخلصش. جا تا فيسبوك ما بقاش يخلص مزيان عاد مسكين. المهم راه قديت لي دابا ال monétisation، ريقلت لي الامور. عنده واحد المشكل في ال page ديالو لان عنده شي مخالفات، نحاولوا ندفعوا لهم demande نريقل لك امور. الله يرحمك ان شاء الله باذن الله. شوف بقى دير فيديوهات نقيين، منها ان شاء الله تخلص شي بركة قليله، لان ما بقاش يخلص فيسبوك غير 10 دولار، 5 دولار، 2 دولار هنا. في الاخر الشهر الا تزادتك واحد 100 دولار ولا 200 ولا 150 زائد على ديك 4000 درهم، راه مزيان، ناقصك كرا ناقصك ماكله. الله يحفظك، الله يرحم لك الوالدين. خدم عقلك، عرف كيفاش تسير امورك. اما ديك الهضرة ديال الناس اللي تيقول لك 4000 درهم شنو غدير كذا، هذاك انسان فاشل. هذاك تتلقى مو تدير ال ménage، تغسل الديور وهو مريح مجبد في الدار. هذاك تتلقى بواه تيضرب تماره وهو مجبد في الدار، ولا تلقى بواه مسكين يضرب على تماره ويدفع كروسه كذا وهي مجبده في الدار و connexion ومقابله ليا التيك توك ومقابله ليا شي حاجة اللي تافهة. الله المستعان. الله يهدي الشباب ديالنا، الله يهدي جميع المسلمين يا ربي كافة اجمعين. يعني واحد ما يبقاش يتسمع هضره الناس، راه هذاك انسان فاشل. راه بنادم تجي تلقى تيريح في القهوة راه تيقمر، بلا ما نقول لك السيتات ديال القمر راه موجودين وتيقمروا. الله المستعان. يعني الدراري ما بقاوش باغيين يخدموا، ولا باغينا باردة، باغي قمار ولا باغي يدير trading ولا باغي يدير ال e-commerce، دير ماشي ما دير، ولكن ما تفرجش في واحد الخدمة. تلقى تينصح عباد الله فيديوهات هو ما خدامش، وتبدا يقول لهم ديروا كذا، هو بن علي باش يدخل الناس ويتخلص على الفيديو، تيستغلوا العقول الضعيفة. يعني الاخوان ما تبقاش تيقوا الهضرة ديال المواقع، المواقع راه بنادم ما تيغمق عليك، ما كاينش واحد اللي غيوريك كيفاش تاكل السمكة، فهمتي كيفاش غادي وريني كيفاش نصيدها، ياك ما تعطيهاش ليا كما تنقولوا. وشي واحد طايح على شي ثغره راه ما غيوريهاش لك، باش تكون واقعي. المهم ما عليناش، كما شفتوا ها المحل ياك، باش نشرح لك اخويا يونس. دابا مثلا جبت الدري، انا المحل كان مكلف ليا به واحد السيد شهرين فاش كنت في ميريكان، جيت راه خديت المحل، الدري راه خدام عنده محل الله يسهل عليه. الله يسهل. دابا باش نوفروا حنايا نحاولوا نجيبوا ديك 8000 درهم في الشهر وكذا باش تتخلص هو تخلص، واخا ما تجيش راه غنجبد من جيبي وغنخلصها، حيتاش انا كلمة هي الكلمة داير معاك. انا ان شاء الله نزيدوا معاك قدام، نتعاونوا مع يعني كي غنزيدوا لقدام. اول حاجة كما نوصيك هذا الفيديو تا الدري راه دويش معاه وغيتفرج. اهم حاجة اول حاجة النظافة، اكيد. ثاني حاجة تعاملوا مع client معاملة طيبة، طردي client، لان client كاين اللي تيجي واخد عندك ساندويتش 8 دراهم تيبدا يغوت، ما يعرفش يدوي، ما عندوش اسلوب ديال، خليه سيدي ال client هو الملك، نرضيه، زيد زيد ريقل ريقل، الا السبان لا سبك شي واحد كذا كرامتك ما تطيحهاش، من حقك تدافع على راسك. ثاني حاجة كما تنقولوا الانضباط، وكما قلت لكم راه فاش نقول كتحل مع 12 وتسد مع 12 راه ماشي غتخدم 12 ساعة. دابا نتوما جوج الدراري، واحد لقيته بحال دابا انت اللي مريح معايا راه المحل ما عامرش، واحد غادي يطلع يتجبد ساعة ديال المكانة ولا ساعتين يتجبد مع راساتو، يعني شحال غيخدم؟ غيخدم 10 سوايع. الدري بغى يمشي لدارو ما يمشي، على ما تعلم انت غادي يمشي، غادي تشد ليه الوقت ديالو، تشد ليه انت غديباني، فهمتيني؟ يعني حنا باش نزيدو شوية في المبيعات راه غادي نزيدو الليمون والعصير، ردوا الليمون والعصير، لان déjà كان عندي النوبة الاولى حيدته، غير لك واحد البلايصه تما واحد الطويبله فيها الليمون وعصير، بيع على راسك. من هاد الدري تا هو راه خدام قابل comptoir، تحركات القضية راه نزيدو الثالث، ما عندناش مشكل. وكما قلت لكم ديما نتعاونوا، mise en place تكون واجدة، واحد تيدرق على واحد، تتعاونوا بعضياتكم. تنديروا المحل ماشي ومن هذا المنبر، هذا من هذا المنبر النقابة راه ما تنحبش النقابة، راه دابا كاينين الدراري تيجيو تيتصاحبوا تيبداو يديروا عليا النقابة، فهمتي؟ راه هذاك الشيء اللي تدخل في la caisse راه تنشد انا، حيت دابا مثلا دخلتي 2000 درهم ولا 2500 ولا 3000 درهم، راه شي شحال محك ديال الطون تحل، شي شحال ديال الفرماج احمر تكونسوما لانشون داد فيمي مونادا، يعني خاصك تحيد الفلوس هذاك الشيء اللي هذا، ويلا تتبقى البركة، وهذيك البركة ديال النهار تتبقى تزاد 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 تزاد، تتحيد منها واحد 1000 وشي لعيبة ديال الضو تتجي، حيد منها كذا 4000 4000، يعني يلا شاطات لي شي حاجة، لا الحمد لله ما شاطاتش. المهم نتوما بعدا تكونوا بخير وعلى خير، الله يجازيك الله يرحمك. محل راه محلكم. هادشي شحال من واحد تيقول لي حكا تجيب بنادم غديروا concept، صاحبي احنا في العصر ديال السوشيال ميديا، يعني اي حاجة الا ما درتيش لها اشهار راه ما غتبيعهاش. راه فاش ندير فيديوهات الناس تجي عندي من الرباط، والله الا شحال من واحد جاي من وجده تيكون جاي خدام دايس يدوز ياكل عندي. ها هو الدري دابا بهوندا دايس جا غياكل وغيمشي، الدراري شتيهم جاو الطوموبيله جاو غيمشي. يعني انت عندك les fans ديالك وعندك معجبين ديالك. الله يحفظك. صور مع راساتك، partager معاهم الموقع، غيكتبوا اسطورة طون في ال Maps راه غيجيو هنا نيشان سيدي مومن. اللي قال لي محل تصاوب غيوريه لي. بيع مع راساتك، الله يحفظك. دير فيديوهات، مرحبا. خدم بعقلك، وديما partager حاجة ايجابية، السلبية بعد منها. لا صافي، ملي تلاقينا مع وجهك الحبيب هذيك حيت الساعة المباركة. الله يحفظك. انت أخويا. الغربة، ها انت دابا الناس بحال السيد قال لك دابا راه خديت 505 دراهم، راه دابا راه فرماج حمر راه غالي لاش، والناس ما تتشوفش هكا، راه حسابو كتجي ساهله. كاين اللي تيحسبوا راه الطونه الهريسه والطون، كاينه بطاطا مسلوقه، كاينه كذا، ها انت غادي تشوف، راه تشوف فاش يجي مول السلعة شحال تيدي، تيجي الاخر شحال، الناس ما تتعرفش هادشي، تيحسبوا كلشي فلوس، فهمتيني؟ المهم حنا نتمناو تكونوا بخير، وكما قلت لك الغلط الوحيد اللي درتي هو ان السوشيال ميديا ماشي اي واحد طلع معاه، ماشي في اي منبر غدوز باش ما تتحركش l'image ديالك. لا صح، الله كنوعدك اخويا عبد السلام. عندك page ديالك خدم عليها، بان في page ديالك، وحتى لا بنتي تبان في شي حاجة اللي top، صافي. كنوعدك ان شاء الله ملي شفنا وجهك الحبيب، حنا راه سنين وحنا كنتمناو مرحبا نشوفوك. مرحبا بكل ملي فرح. تلاقينا معاك وخدمنا معاك كنوعدك ان شاء الله مرحبا نتعلموا بكل منك فرح. بزاف الحوايج يتغيروا. ال page ديالو هي يونس زرهون. يونس زرهون. راه نحط عليكم، ها هو غي commenter في اول تعليق، دخلوا تابونا معاه وشجعوه ونساو الماضي، ما تبقاوش تجبدوا شي واحد الماضي ديالو. اي واحد تيبدا صفحة جديدة بقاش تجبدوا ليه الماضي، راه بنادم تيدير اسم واحد الانسان باغي يبدا صفحة جديدة، بقاش تجبد ليه الماضي، كنتي درتي. شوفوا اليوم ها هو صفحة جديدة، الله يسهل عليك. الله يجازيك. صافي. الله يرحم راه ما لك تلقى، شوف الوالدين. والله ما تلقى معايا الله يصلح مشكل. لك وليداتك. امين. شي انا ما تلقاش معايا مشكل، راه الا مشيتي راه انت اللي مشيتي. لا لا، اي شي كنوعدك اي إن شي شاء ما الله. احسن، الله لا. يسهل عليك. انا ما غتلقاش معايا مشكل، انت خلصتك راك مخلص مخلص. انا والله ما نلقى، شوف والله العظيم اخويا عبد السلام، فلا تلقى انسان عطاك فين تسكن وعطاك تاكل وعطاك وشوف salaire الا زوين. تحركات عمر شوف نقول لك صراحة عمرني خدمت في هذا ال salaire وغاد حياتي شوف كاملة. الا أنا باش تيسرات نكون معاك الامور، واقع. شوف الا تيسرات الامور وزاد client وبدينا نبيعوا ال viennoise بالكثرة وخرجت ال commande بالكثره، غتنوع داكشي. انايا راه سيدي الكرا ديال موالين الدار اللي غتكري الله لهم واحد يحفظك. 2000 درهم الله على يجازيك. حسابي انا نزيدها لك، الله ما يخليك. عنديش مشكل والله تنزيدها لك، ولكن الانضباط. الله يرحمك. انا بغيتك تولي ناضي، خليك مليحة والله يسهل عليك. عطيني غير الوسيطة هنا، عطيني واحد اللعيبة ديال الكرا بحال كري لك matériel، مرحبا. فهمتيني؟ انا بغيتك انت تصوبي وترد الاهل ديالك الله يحفظك. انا والله الا بغيت نرد على الديون ديالي اللي باقا تتسالني. ان شاء الله. وانا ملي شفت وجهك حق شوف. الله العظيم الا بان لي فرج مفتوح. الحمد لله الحمد لله. والله الا عزيز عليا، واللي ما عرفك خويا بنادم راه ما خاصو يحكم على الانسان ماشي تيعرف. مشكل، الله يسامحك. والله كلمة في حقك قليله، الله يكبر. وكنقول الله عبد السلام. يكبر. شوف وشوف الحمد اش قلت لك لله. واحد الكلمة، قلت لك جيتي بواحد الوقيته ديال الفيسبوك ما بقاش يخلص مزيان وكانت مزوهره، اما كون جيتي في ديك الوقيته غندير معاك مزيان ديال بصح، ولكن كل حاجة تجي بوقيتها. الحمد لله. ودعاء اللي نقول لك حافظوا، كان تيقولوا النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه اللهم وسلم. اكفيني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. شي الدعاء تحفظوا، اقسم بالله العظيم الا غادي تشوف واحد الفرج راه ما يمكنش، راه غنصيفطوا لك وحافظوا. الله يرحم لك صافي. الوالدين. شكرا دعموه بزاف. دعموه، ما تبقاش ما تحطموش بنادم، ما تحطموش بنادم، دعموه الله يسهل عليه ويسهل على امه محمد الله كامل. يحفظك حتى والله يفرحك. آمين. الله يصلح لك بنيتك امين انت. امين واياك. صح سير خدم وليدات على المسلمين. راساتك وتغداو كل اللي بغيتي. الله يرحم مرحبا لك بأي واحد. الوالدين. الله مرحبا يخلصك. مرحبا.